عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير. رانا مباشرة من ورشه ال vidange. بغيت نمد واحد المعلومة اللي بزاف من الاخوة اللي كيما يقول لك ما على بالهمش بها. جينا نتكلموا على ال remise à zéro في السيارات هذه الالمانية الحديثة، كما فيما يخص في السيارات البولو 2023 والجولف 8، راه من نفس الشيء في ال remise à zéro، يعني كي دير ال vidange باش تنحي ال clé. رايحين نتكلموا في هذا الفيديو ونوروا لكم العفسة تاعها، لانه بزاف من الاخوة راهم يديروا vidange في الورشات ومن بعد يقولوا له روح نحي ال mise à zéro هذه تنحى بسكانير، ومن بعد جماعة تاع سكانير يقدبوه يخلصوا عليه 200 الف حتى 150 الف. وللعلم هما فيهم العفسة كيفاه دير تتنحى manuel. شاركونا في هذا الفيديو وتابعوا معنا. رانا داخل السيارة، بسم الله ما شاء الله، تصميم رائع للسيارة بولو 2023 حتى الجولف 8 ما يختلفوش بزاف. نروحو دروك نشوفو اول مرحلة. شفت appuyer هنا، شوف معايا، appuyer هنايا، تهود في الطابلو، تروح ال trajet durée، t'appuyer عليها، t'appuyer على trajet durée. العفسة تاع trajet durée تضغط عليها، تروح depuis le départ، تبقى هنا ضاغط مدة 10 ثواني على الأقل في الخانة الأولى، ومن بعد تطلق يدك. ضغطنا 10 ثواني، نروحو لهنا réinitialiser service vidange، ندخلو فيها، ن appuyer عليها، تخرج لنا هنا réinitialiser le service vidange، ومن بعد نزيدو نديرو OK، نضغطو، نبقو toujours بال OK، تخرج لنا هنا service entretien réinitialiser، ومن بعد درنا réinitialiser service vidange، نروحو réinitialiser service entretien، نفس الطريقة، نضغطو فيها OK ونعاودو نزيدو OK، ن valider toujours ونبقاو نستناو. بعد هذيك المرحلة ما كملنا لهنا، نروحو لطابلو تاعها digital. شوف معايا، نروحو véhicule، من بعد ما نمروها نروحو réglage، من بعد نطلعو بيدينا نروحو service، تخرج لنا هذه. للعلم جماعه، هذه هي الطريقه، لانه حنا رانا وريناها déjà، قلعنا ال clé. هنايا تخرج لك هذه من عند تاع المصنع، ومن بعد c'est bon، هنايا ال clé يروح، la mise à zéro تروح وال clé يروح، ما يبقاش، تقدر تنوض عادي. هذه هي الطريقة اللي راهم يخلصوا عليها الاخوه، وتقدر انت ديرها، يعني حاجة بسيطه، غير الانسان يدخل ويشوف هنا فقط. هذا مكان. مع السلامه، السلام عليكم.